هلا، كيفكم؟ واش اخباركم؟ اليوم عندي واحد العراضه. هذا نهار قبل، donc نهار قبل كندير كلشي، كنحيد عليا باش نهار اللي كتوصل فيه العراضه كنجلس مع ضيافي. Alors عندي هنايا الكباب ديال الفخذ، حيدنا منه، محيد له اللحم، مقطع طريفات. هذا كان عندي في الفريغو، جبدتو يطلق باش غنديرو الشرموله ديالو. هذا ال côtelette تا هو غادي نشويه ان شاء الله ديال الغنمي. هادو جوج دجاجات مغسولين وكانوا في الفريغو، جبتهم دابا تيذوبوا، غنصفيهم وغادي تشوفوا معنا الشرموله ديالهم. هنايا هادي الدنجال والفلفله كنشوف غادي نخدم بهم حتى هما. دابا تشوفونا درتهم نهار قبل، شويتهم اليوم غادي نقيهم ونديرهم في بواطات باش غدا يجيوني ساهلين. ندير شوية ديال الباربا. هادي عندي ال vermicelle اللي غنعمر بها الدجاجة، درتها كتسلق. هادي اللوبيا حتى هي غادي نسلقها، غير غنقيها وغنغسلها وغنقي، غير غنقيها زعما وغنخليها جانبا. هادي الثومه ديال الشرموله ديالي، الثومه. هذه الخضيره مازال غادي نزيد عليها شوية، صافي كنظن بلا كافيه بركة. واقيلا جبتها من الفريغو، باش نقي المهم ونشوف عيني ميزاني. هذه البطاطا، هذه ال courgette. غنقيهم حتى هما ونخليهم في الماء، وغدا عاد غادي تشوفوا، غدا عاوتاني ونكمل ليه. المهم دابا نوريكم شنو غادي ندير حاليا. انا هنا غادي نبدا نقي الثومه، شوفوا معايا، وغادي نديرها في هذيك ديالها، في هذه باش نصاوب العطريه ديال الدجاج. داكشي كاع ديال التنقية دابا غادي نحيدو عليا، موراها غادي ندوز غنقي البطاطا. ملي غنسالي مع الثومه غندوز نقي البطاطا. يا بطاطا صافي ما غنقردهمش، غير غنقيهم وغنخليهم في الماء. عاد غندير باش نحيد عليا الوسخ، باش غدا كتجيك خدمة نقية زوينة. ماشي عجبني نصاوب كلشي على تيساع، باش داك النهار ديال العراضه كيكون عندك داكشي تكون مرتاح مع راسك. الصداع الام المغربية.